اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل، ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. اللهم الطف بنا حيثما الأقدار دارت، ويسر لنا الخير إذا ما النفس احتارت، وأنر بالإيمان دربنا أينما الأقدام سارت، وأشدد أزرنا إذا ما القوة منا انخارت، وآمنا من الفزع إذا السماء مارت. اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل، ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. اللهم الطف بنا حيثما الأقدار